احنا عرفنا ان مناهجنا المصرية الجديدة اتبنت على معايير عالمية ولكن بخبرات مصرية. كتير كنا بنتسأل هو مين كتاب اكتشف ده؟ الكتاب ده اللي هو لغة عربية ولا هو رياضيات ولا هو علوم ولا هو كتاب أنشطة؟ أنا تامر عبد الهادي وهنكمل مع بعض بس بعد ما نسمع دكتور نوال شلبي مدير مركز تطوير المناهج وهي بتكلمنا عن كتاب اكتشف ومنهج متعدد التخصصات. بداية خلينا نقول للناس يعني ايه متعدد التخصصات. متعدد التخصصات هو منهج بيجمع مجموعة من المواد المختلفة في تكامل بين هذه المواد. متعدد التخصصات بيتكلم عن أو بيجد دراسات اجتماعية، في مفاهيم من العلوم، في مفاهيم من الرياضيات وعمليات من الرياضيات، فيه اللغة سواء العربية أو الإنجليزية، فيه المجالات المختلفة المهنية، الزراعي والصناعي والتجاري والفندقي وما إلى ذلك، في الفنون الأربعة اللي هي الموسيقى والرسم والدراما والإعلام. ولو هنتكلم عن بناء الكتاب فالكتاب بيتكون من 4 محاور. ولادنا بيتعلموا في كل ترم محورين. المحور الواحد بيتكون من مجموعة من الفصول والفصل متقسم إلى مجموعة من الدروس. الدروس دي موجودة في الكتاب بتسلسل وترتيب مميز، هي بالترتيب اكتشف تعلم شارك. النظام ده متبع في كتاب اكتشف بداية من مرحلة رياض الأطفال في KG1 لغاية الصف الثالث الابتدائي. طيب يا ترى ايه هو منهج متعدد التخصصات دوت وايه اللي بيميزه عن المناهج التقليدية القديمة؟ تعالوا نشوف دكتور نوال قالت لنا ايه. المناهج الجديدة بتاعتنا الحقيقة بيميزها عدد من السمات الأساسية. أولا احنا اتنقلنا من المناهج الدراسية المنفصلة إلى مناهج متعددة التخصصات، وأعتقد إن احنا بننفرد بهذا العمل. التركيز على المهارات والقيم والقضايا، مش بس العالم كله النهارده بيركز على المهارات والقيم والقضايا، لكن سعي الوزارة أن تمتلك منظومة من هذه المهارات وهذه القيم والقضايا ستعمل هذه المنظومة معنا من البداية حتى الصف الثالث الثانوي. ده برضو واحدة من أهم المميزات اللي المنهج 2.0 بيعملها. الحاجة الحقيقة بتميز هذا المنهج مثلا إن احنا انتقلنا تماما من الاعتماد على تقييم المعارف في صورها في صورة التذكر إلى تقييم المهارات. توقفنا عن الامتحانات النهائية تماما في هذه الفترة لأن في تقويم تكويني مستمر. التقويم التكويني ده ضمانه الأكيد إن التقويم ده بيبقى موجود في صفحات الكتب على صورة أنشطة أدائية أو مشروعات بيتم عملها على مدى التدريس داخل الكتاب. بنديهم الفرصة يكتبوا ويرسموا ويصوروا كل الأشكال والأشياء اللي هي بتعبر عن فهمهم لنفسهم وفهمهم للعالم المحيط. طب يعني ايه التخصصات بتتكامل؟ كتير دايما ولادنا بيسألونا أسئلة إجابتنا ليهم عليها هي اللي بتكون فهمهم للحياة من حواليهم. وكتاب اكتشف استغل النقطة دي أحسن استغلال، بأنه دايما بينمي عند الولاد حب الاستطلاع والاستكشاف، واللي من خلاله هيبتدوا يمروا بخبرات. الخبرات دي بتحتاج ان هو يتعلم كتير من المواد زي الحساب، زي العلوم، زي اللغة، زي الفنون، وبيدمج كل المعارف ديت من خلال قيامه بتنفيذ مشروع في نهاية كل فصل بيمر بيه، وبينفذ فيه وبيتعلم فيه كتير من المهارات الحياتية اللي هيحتاجها بعد كده، زي العمل الجماعي، زي التعاون، زي حل المشكلات. ودي مجموعة من المهارات اللي سبق قبل كده واتكلمنا عنها في حلقات سابقة. تعال ناخد مثال على واحد من المشروعات دي. كان مطلوب من الولاد ان هم يشرحوا ويألفوا كتاب بيتكلم عن أعضاء الجسم ووظائفها كوسيلة لتوعية زمايلهم الأصغر منهم سنا عن أهمية الحفاظ على الصحة. طيب هي فين التخصصات المتعددة هنا؟ وفين المهارات الحياتية؟ أول حاجة تتبادر لذهننا هي مادة العلوم، وده هيحصل ان هم لما يتكلموا عن اعضاء زي العظام والجلد والعضلات والقلب. ولما نيجي نتكلم عن مهارات اللغويه زي القراءه، لما يبتدي يقرا القصه بتاعت رشاد وياسمين. في الكتابه لما يطلب منه ان هو يكتب مجموعه من النصوص اللي بتعبر عن فهمه لاعضاء الجسم ووظائفها. في مهاره زي التحدث لما يقف قدام الفصل ويبتدي يشرح لزمايله ايه اللي هو كتبه.
ويعرض الشغل بتاعه، في مهارة الاستماع باهتمام لزمايله لما هم كمان يبتدوا يعرضوا الشغل بتاعهم، في الرسم والتلوين لما في مجال الفنون لما يبتدي يرسم ويلون أجزاء الجسم والوظائف ديت بعد ما شرحها في النص اللي كتبه، في مادة الرياضيات لما يبتدي يقرأ ويكتب الأعداد الكبيرة لغاية مئات الآلاف. كل دي مجموعة من المعارف اللي تم تناولها من خلال المشروع ده. أما عن المهارات الحياتية فتعالى ناخد مثالين على مهارات بيتعلمها أولادنا وبيمارسوها، زي مهارة التفكير الناقد لما بيحددوا وظائف الأعضاء، ومهارة تانية زي مهارة التعاون لما بيشتغلوا مع بعض عشان يألفوا قصيدة شعرية وقصة عن القلب. والكلام ده كله بيحصل على مدار المحور من خلال الأنشطة اللي موجودة في الدروس بتاعته. المثال اللي احنا استعرضناه دلوقتي كان من محور اسمه الحياة الصحية، والفصل كان اسمه الحفاظ على الصحة، والقضايا المتضمنة كانت الصحة والسكان. يعني ولادنا في السن الصغير ده عندهم وعي بأهمية الحفاظ على الصحة وإزاي نحافظ على لياقتنا ونختار الغذاء الصحي المناسب. لما نيجي نبص على القضايا المدمجة في المواد الدراسية هنلاقيها موجودة في كل المواد، زي اللغة العربية، اللغة الإنجليزية، في الرياضيات، في التربية الدينية وباقي المواد. ولكن الجرعة الأكبر من القضايا تم دمجها جوه كتاب متعدد التخصصات أو كتاب اكتشف، وده بسبب طبيعته وفلسفته اللي بتسمح له إنه يكون مادة متكاملة أو كتاب متكامل بيضم جواه القيم والقضايا والمهارات بشكل أفضل عشان تدي فرصة لربط ولادنا بالعالم اللي هم عايشين فيه. يتهيألي المثال اللي استعرضناه دلوقتي بيوضح الفرق الكبير اللي ما بين منهج متعدد التخصصات وما بين أي منهج تقليدي تاني. الفرق ما بين طالب بيتعمق في فهم المعلومة من خلال اكتساب مهارات بيمارسها بإيديه بالفعل، وما بين واحد تاني قاعد في فصل بيتلقى معلومات ويسمعها ويفهمها يا ما فهمهاش. ما بين واحد بيشتغل على مشروعات من وهو طفل في ابتدائي، وما بين واحد تاني سمع وابتدى يشتغل في المشروعات دي لما كان في جامعة. الفرق ما بين طفل سمع عن تحديات من سن صغير وعارف المجتمع بتاعه بيعاني من ايه، وما بين واحد أول مرة يواجه التحديات دي كان بعد ما اتخرج. ده كان دورنا. طب يا ترى دورك ايه؟ تعال نسمع رسالة دكتور نوال اللي حابة توصلها لكم من خلالنا. لك أمهات مصريين كلنا بنحب نشوف ابننا خد ايه في المدرسة ونقعد نقول له فين الواجب. حلو جدا، حضرتك كل يوم اسأليه عمل ايه في المدرسة، خد ايه في المدرسة. هتلاقي ان الامور مختلفة عن قبل كده. يعني هو دلوقتي مش جاي لك البيت يكتب من 1 ل10 10 مرات، ولا يكتب اسمه 15 مرة. كل الامور المرهقة اللي بتخلي الولاد يكرهوا التعليم والتعلم. هيقولك انه لعب، هيقولك انهم عملوا نشاط، هيقولك ان هم رسموا، هيقولك انهم عملوا بالمكعبات، ده في الصفوف الاولى. حضرتك شوفي هو عمل ايه، افتحي كتابه، شوفي ايه النشاط اللي اتعمل النهارده وادعميه بانشطه مماثله في البيت. عايزين نتقبل ان ابننا كان بيلعب في المدرسه، مش عايزين نضغط عليه في السنوات الاولى بكم كبير من المعرفه. ما تقلقيش عليه لو هو عنده بعض الاخطاء في المعارف، احنا بنكرر ده كتير جدا في رياض الاطفال وفي الصف الاول الابتدائي وفي ثانيه وفي ثالثه. التعليم ما تقلقيش على الدرجات، التعليم في هذه المراحل ليس تعليما من أجل الحصول على الدرجات، ولكنه تعليم من أجل تنمية المهارات وتنمية منظومة القيم والوعي. وده مهم جدا. مثلث التطوير، أولياء الأمور والمعلمين ثم وزارة التربية والتعليم، من غير تضافر جهدنا إحنا الثلاثة مش هتكمل دايرة التعلم. أتمنى إن احنا نكون قدرنا نوضح لحضراتكم إيه هو منهج متعدد التخصصات وإيه هي أهم مميزاته. خلينا متفقين ان كل اللي احنا بنقدمه دوت كان ليه هدف واحد، هو ان رؤيتنا كلنا تبقى حاجة واحدة. اللي احنا بنحاول نقدمه هو نفس الشيء اللي حضرتك استقبلته واللي فهمته واللي هتساعد معانا عشان ولادنا يقدروا يبقوا احسن. الكلام ده هيحصل من خلال مجموعة كبيرة من الحملات اللي احنا بنقدمها والبرامج اللي احنا بنقدمها من خلال صفحتنا على الفيسبوك، من خلال Discovery Education، وعلى سبيل المثال زي سلسلة حلقات ماذا قالوا، ودي سلسلة قصيرة من 3 حلقات
بنجاوب فيها على كتير من تساؤلات حضراتكم، ان ازاي ممكن اتعامل مع اولادي فيما يخص منهجهم الجديد اللي يمكن يكون بالنسبه لنا غامض في البدايه، ولكن هنقدر من خلال الحلقات ديت ان احنا نحقق اعلى استفاده ونوضح حاجات كتيره يمكن كانت غامضه علينا. في مجموعه من الفيديوهات اللي بتوضح استراتيجيات تعليم 2.0 اللي اولادنا بيستعينوا بيها، ودي حلقات ممتازه لانها محاكاه تامه لنفس الشغل اللي بيحصل مع اولادنا جوه الفصل، ازاي انا كولي امر ممكن استفيد بيها وانفذها كمان مع اولادي في البيت. وده بالاضافه لمجموعه من ورش العمل اللي بيتم استضافتها من خلال بنك المعرفه المصري، واللي تقدروا حضراتكم تحجزوا فيها من دلوقتي، اللي الغرض منها في الاول وفي الاخر ان احنا نجمع ما بين المعلم ولي الامر معانا عشان خاطر نقدر كلنا نحقق اعلى استفاده وتحقيق اعلى كفاءه لاولادنا من المناهج الجديده. دي كانت نهايه حلقتنا النهارده، اتمنى انها تكون نالت اعجابكم. في الحلقه الجايه هنعرف مع بعض ازاي بيتم تدريس منهج 2.0 بكفاءه وفاعليه. على وعد بلقائكم في الحلقه الجايه من جيل بكره.